هنعمل النهاردة وصفة هتقضي على البلغم اللي موجود في الجسم وفي الزور والحلق الناتج عن نزلات البرد. هنعمل وصفة طبيعية هتشيل السعال والبلغم اللي موجود بسبب البرد. يلا بينا نشوف وصفتنا عبارة عن ايه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في قناة دنيتي لايف. اللي اول مرة يشوف القناة ياريت يدوس اشتراك ويفعل الجرس وما تنسوش اللايك. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة طبيعية، مشروب هيقضي ان شاء الله بإذن الله هيقضي على السعال والبلغم اللي موجودين، خصوصا لما يجيلك دور برد شديد فبيتحول لكحة. فاحنا هنلغي الموضوع ده او هنعمل وصفة طبيعية ان شاء الله فيها مكونات هتساعد على ازالة البلغم اللي بيتعبك، اللي ما بيخليكيش تقدري تاكلي او تتنفسي. هنعمل النهاردة وصفة سهلة جدا موجودة في بيتنا، والمكونات بتاعتها معروفة، والوصفة دي اغلب الناس والناس بتوع الاعشاب بيستخدموها لانها قوية جدا في اذابة البلغم وطرده والكحة اللي موجودة بتدفي الصدر وبتشيلها. هنشوفوا مع بعض المكونات بتاعتنا. اول حاجة بجيب المج بتاعنا اللي هنعمل بيه المشروب. تاني حاجة بجيب مية مغلية بحطها جوه المج، تكون غليت المية، وببتدي بعد كده احط المكونات بتاعتي. اول حاجة هجيب نص ليمونة كبيرة واحطها على المية بتاعتي، وبكون شايلة البذر او اشيله بعد كده. بعصر نص الليمونة بتاعتي وبشيل البذر لو وقع بذر في المشروب بتاعي. تاني حاجة بجيب معلقة كبيرة من عسل القصب او العسل الاسود. بجيب معلقة كبيرة وبحطها على المشروب بتاعي. نحط عسل اسود او عسل القصب، واحنا عارفين طبعا اي حد بيجيله كحة او عنده بلغم يقولك خد عسل قصب او عسل اسود، لانه ليه قدرة هايلة جدا على اذابة البلغم اللي موجود. تالت حاجة هنستخدمها هو زيت السمسم. زيت السمسم برضو معروف بامكانيته الكبيرة على برضو ان يقضي على الكحة وخصوصا للاطفال. بجيب هنا بحط نص معلقة صغيرة من زيت السمسم، ما بحطش كمية كبيرة، حاجة بسيطة من زيت السمسم قد كده زي ما انتم شايفين. وندوبهم مع بعض. يبقى المقادير بتاعتنا سهلة جدا. الليمون هنا فيه فيتامين سي هيقضي على نزلات البرد، كمان مضاد حيوي طبيعي هيقضي على الفيروسات والبكتيريا الموجودة. تاني حاجة العسل هنا اولا هيحللنا المشروب، بعد كده ليه قدرة هايلة عسل الاسود على اذابة البلغم، وانه برضو بيهدي الكحة. يا ريت نكتر من عسل الاسود في الايام دي، لانه بجد في قوة جميلة جدا وقوة هايلة على انه يشيل اي بلغم موجود في الصدر او في الزور. العسل الاسود كمان مليان بفيتامين ب 12، وده بيقوي كمان المناعة، ولو في انيميا بيقضي عليها، وكمان هو مشروب متكامل اللي احنا بنعمله. الزيت السمسم هنا ليه قدرة هايلة جدا على انه يهدي الكحة ويطردها، وبرده كمان ان هو يشيل البلغم، وكمان بيحتوي على نسبة عالية من فيتامين ب فهيقوي المناعة برضو، وبإذن الله هيجيب نتيجة كويسة جدا. المشروب بتاعنا بنقلبهم حلو قوي مع بعض ونشربه يوميا لغاية ما البرد عندنا يختفي. على الريق نشربه كل يوم على الريق، بإذن الله هيجيب نتيجة وهيقضي على نزلات البرد الشديدة وعلى الكحة الناتجة عن نزلات البرد، وكمان على البلغم اللي بيضايقك
وبيضايق اي حد تعبان، خصوصا بالليل ما بيقدرش ينام وبيقدرش يتنفس. لا، المشروب ده قوي كمان. المشروب ده بيقوي المناعة لو انت هتشربيه كوقاية، بس من غير زيت السمسم، علشان برضو زيت السمسم زي ما فيه فوائد ليه اضرار. الاطفال طبعا اقل من سنتين ما يشربوش المشروب ده. الحوامل برضو نحاول ان احنا على قد ما نقدر. الحوامل لو مناعتها ضعيفة بلاش منه. لكن كأي حد عادي المشروب مفيد. المشروب ان شاء الله يجيب فايدة. مرضى السكر بلاش، عشان العسل الاسود وبنلغيه، او ناخد عسل نحل يبقى بسيط مكان. ده كان الوصفة بتاعتنا النهاردة. يا رب تكون عجبتكم، ان شاء الله تجيب نتيجة. ولو عجبتكم يا ريت اشتراك وشير ولايك للقناة. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.